جلسات السبورة البيضاء. هل أغني هذه الأغاني عندما أدرس لأنا؟ الناس عندما يضحكون فهم يتنفسون، وهذا جيد لإطالة العمر. عندما أجد نفسي في أوقات التورم والاحمرار والحرارة والألم، سيكون هناك جواب: الالتهاب مجدداً. ورغم أنه قد يسبب الحكة، فهو مجرد جسدي يحاول الدفاع عن نفسه. سيكون هناك جواب: الالتهاب مجدداً. الجميع معاً. الالتهاب مجدداً. الالتهاب مجدداً. سيكون هناك جواب: الالتهاب مجدداً. الآن، لقد أجريت للتو اختبار دم للالتهاب هناك. هل تعرف الشركة التي تقيس بروتيناً في دمك وهو أشبه بفحص السكر التراكمي HbA1c؟ إنه بروتين طويل العمر، يخبرك عن التهابك كنوع من المؤشرات الحيوية للشيخوخة. لذا، لماذا أريدك أن تضحك وتتنفس؟ لأننا نريد قضاء وقت تفاعلي معاً. هدفنا بنهاية الجلسة هو سماع أصوات مختلفة وفهم مفاهيم حول الشيخوخة لا تجد صوتاً لها عادة. ولهذا السبب سنستخدم السبورة البيضاء، لذا لا يوجد تحضير مسبق والأمر تفاعلي جداً، مثل أن تسألني شيئاً. الآن، أجل، يمكنني فقط. لذا الآن. أجل، حسناً، أعتقد أن لدي سؤالاً. نعم، أنا أخصائي فسيولوجي رياضة وأجري أبحاثا سريرية، لذا كنت مهتما جدا بكيفية تطبيق الفيزياء لأنني أعتقد أنكم على مسار أفضل. الفيزياء في فسيولوجيا الرياضة. حسنا، الشيخوخة بشكل عام، أليس كذلك؟ مثل التجارب السريرية. أجل، لأنني أجد الكثير من الأشياء، على سبيل المثال التذبذبات. أجل، هكذا نقوم بالتدريب الرياضي. أنت تعلم عندما تتدرب تقوم بالتذبذب مثل التدريب التذبذبي. أجل، كيف تبني المرونة؟ لذا الحديث عن ذلك. أجد أن هذه الجلسات تسير على الطريق الصحيح بناء على خلفيتي. في وقت سابق اليوم، سمعنا مويس يتحدث عن كيفية تذبذب بروتين P53 في الخلية، وكيف يمكنك استخدام دواء للتذبذب بترددات مختلفة. وما تقوله هو أنك عند تدريب الرياضيين تقوم بأنظمة تذبذبية لبناء المرونة. لقد اخترتك عشوائيا فقط لأبين أن أي شخص هنا يمكنه طرح الأسئلة وبدء محادثة. هذا هو هدفي، أليس كذلك؟ لذا إذن هذا هو الهدف. النطاق الزمني لدينا هو حوالي ساعة و15 دقيقة الآن، ثم هناك استراحة. ثم استراحة أخرى، أليس كذلك؟ لذا هناك وقت. يمكننا أن نتنفس الصعداء بعمق هنا مرة أخرى إذا أردتم معي هكذا. دعونا نفعل ذلك مرة أخرى. لدينا متسع من الوقت، وفرة من الوقت. وهذا يحدد الوقت والأدوار. أنا مدير الجلسة، وهذا يعني أنني سأضع بعض القواعد، ودوري هو الانتهاء في الوقت المحدد وبدء العمل. أعتقد أنني سأقوم بدور المترجم أيضا، فأحيانا إذا تحدث أحدهم أو كتب شيئا، سأحاول التوقف لترجمة ذلك لجمهور مختلف، لأنني أعتقد أن هذا أمر أساسي عند محاولة القيام بأعمال متعددة التخصصات. ما هو دورك أنت؟ دورك هو أن تكون على طبيعتك وأن تطرح أسئلة، حتى لو كانت أسئلة مقاطعة. وأريدك أيضا أن تفكر: هل هناك شيء يمكنني استخدام السبورة البيضاء من أجله بشكل مثمر؟ هل هناك سؤال أو مفهوم أو ربما عمل قمت به يتضمن رسما بيانيا مثل: هذا هو عدد ساعات تمارين الساقين التي أؤديها لرياضي، أو أي شيء آخر، لا أدري. وأيضا، هذا هو الأداء أيا كان، أليس كذلك؟ وهل تود الحديث عنه؟ إذن هذا جيد، أليس كذلك؟ الكتابة عليها بطيئة. السبورة البيضاء مفيدة جدا أيضا. بالمناسبة، أتعلم أنه عندما يكتب شخص ما شيئا، فإن متابعة العين ليد الشخص تخلق شعورا مختلفا، وتجعل المعلومات تصل بطريقة مغايرة. هل لاحظت ذلك؟ إنها تبطئ وتيرة الأمور. من المثير حقا ما يمكنك فعله بالسبورات البيضاء، ولدينا اثنتان. لذا دورك أيضا هو التفكير فيما إذا كان هناك شيء ربما يرغب نيك في الحديث عن شيء كهذا من الناحية المفاهيمية. سأقول نعم، وبعدها سيكون دوري هو الحديث وسرد المواضيع، ويمكننا التفكير في الوقت. كما يمكنني ممارسة دوري لاختيار ربما المواضيع والوقت المستهدف والقواعد والأدوار. أعتقد أنني تحدثت عن كل شيء، وهذا ما يسمى بوضع الإطار. بينما نتجه نحو المجهول،
أصبح لدينا الآن هيكل. لذا سأبدأ بسؤال: من لديه موضوع قد يكون مناسبا لنا لاستخدام السبورات البيضاء بشكل مثمر للمناقشة؟ نعم، إذن ما هو موضوعك؟ كيف ستسميه؟ حسناً، سأقول مثلاً: الإجهاد والتعافي والشيخوخة لبناء المرونة. وما اسمك؟ تايلر. وكم من الوقت تحتاج؟ أو 3 دقائق. حسناً، سأكتب 10 دقائق كما قلت. من أيضاً؟ نعم، نيك. النماذج الكمية والبيانات. ملائمة النماذج. الكمية للبيانات. وكم من الوقت؟ 10 أو 15 دقيقة. حسناً، إذن هذا نيكا. وتايلر. من أيضاً؟ لدينا وقت. أجل. ما اسمك؟ فيرونيكا. فيرونيكا، أهلاً. أجل. ديناميكيات الخلايا في الغدة الزعترية خلال. ديناميكيات الخلايا الزعترية. أعني الخلايا في. خلايا الغدة الزعترية. صحيح، أو ربما توجد خلايا صلبة وما شابه. حسناً، أثناء الضمور، أليس كذلك؟ إذن، هل صحيح أنه عند الإصابة بمرض معد تختفي الغدة الزعترية ثم تعود؟ تختفي تقريباً. إذن كم من الوقت؟ 15. 15. حسناً، من أيضاً؟ لست الشخص المناسب للتقديم حول هذا. بلى، أنت كذلك. ظننت أن هناك سؤالاً طرحناه لفترة طويلة وربما يستحق إعادة التفكير في سياق النماذج، وهو أننا عندما نظرنا إلى الخميرة، رأينا الشيء نفسه قبل 20 عاماً مع القياس. لم ندرك قط أهمية التفسير الرياضي، لكننا حاولنا، مات وأنا، بجد تقليل التباين بالنسبة للمتوسط. تقصد جعلها أكثر حدة. أجل. جعل منحنى البقاء أكثر حدة. أجل. تقليل التباين على المتوسط. وهل هذا ممكن في طفرة؟ وماذا يعني؟ حسناً، أنت تتحدث عن الشخص الذي قال: سيري، التباين وأوقات الوفاة. ربما تستطيع سيري تقديم هذا. حسناً، سيري، التباين وأوقات الوفاة. في الخميرة أو بشكل عام كل هذا التقدم في القياس مهم. 15 دقيقة. حسناً، وسأطلب منك حقاً القيام بذلك. يمكنني التحدث ل3 دقائق. 3. حسناً، لا بأس. من أيضاً؟ هناك الكثير من المعرفة هنا، فقط للتعرف. أجل. ما اسمك؟ جاريد. أجل، أعني أنا مهتم نوعاً ما. هناك أيضاً سؤال طرح في الجلسة الماضية حول: هل نحتاج إلى أينشتاين أو سيرن؟ وفي جانب سيرن، كيف تبدو مجموعة البيانات المثالية لتحقيق تقدم من منظور الفيزياء؟ مثلاً، ما الذي نريد جمعه؟ ما هي خصائص ذلك؟ حسناً، وما هي خلفيتك؟ هل هو شيء رياضي ستقوم به أم مجرد؟ أنا أكثر من خلفية بيولوجيا حسابية تقليدية. أعني هل لديك فكرة عن ذلك أم تريد فتح النقاش؟ أريد فتح النقاش نوعاً ما. حسناً، لفهم ذلك خاصة من منظور الفيزياء، بدأ أن هناك الكثير من الطولية الفردية. أجل. ماذا يعني ذلك؟ حقاً. من أيضاً؟ أجل. إيان. أريد أن أعرف ما هو الضرر الذي يسبب شيخوخة الفئران. حسناً، إذن ما هو الضرر الذي يسبب شيخوخة الفئران؟ كم من الوقت؟ 15 دقيقة. حسناً، من أيضاً؟ أريد فقط أن أقول إن الرجال في النساء هي 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 إلى 1. الرجال يتفوقون على النساء ب5 إلى 1. أقول ذلك فقط. أجل. لم أطلق أي حكم قيمي. أجل. ما اسمك؟ إيه. سؤالي هو: كيف نقيس المرونة والضرر والإصلاح؟ قياس. المرونة والضرر والإصلاح. نعم. حسناً، من أيضاً؟ أجل. كيف يمكننا مناقشة
العديد من العوامل المربكة والمشوشة للوصول إلى السببية. هل لديك فكرة عن ذلك؟ القليل جدا. أفكر في أن هناك خيارا لطرح سؤال والحصول على تعليقات، وهناك خيار لتقديم مفهوم، وأنا أميل أكثر إلى ذلك حيث توجد فكرة ما لديك. لا، ليس لدي فكرة، لكنك تطلب من الناس أن يكون لديهم أفكار. أجل. لا أعرف شيئا عن ذلك، أريد أن أعرف عن ذلك، لكن أتريد أن تعرف عن ذلك؟ أريد ذلك أيضا. حقا، إنه أمر صعب حقا لساعتين، ساعتان، لكننا نحتاج إلى شخص ليجيب. نعم، لقد كنت أفكر في الأمر كثيرا، ليس لدي أي شيء. أجل، إنه سؤال رئيسي. لم أعرف اسمك، هل يمكنك ذكر اسمك من فضلك؟ وما اسمك؟ جوش. جوش. أجل. جوش. صحيح. أجل. مرحبا. مرحبا. اسمي كاتلين. أجل. أود فقط طرح هذا السؤال على الجميع في الغرفة. ما هي الآليات التي تحرك نوبات الشيخوخة؟ أولاً، تغيير النسخ. العملية. حسناً. ثم كان هناك أجل. سأطرح سؤالاً مفتوحاً قد يكون واسعاً جداً بالنسبة لنا، لكن بروح أننا نتجاهل التطور. نحن نبدأ الشيخوخة في سن متقدمة ونتحدث عن هذه النماذج الواسعة والبسيطة، فلماذا لا نعود بها إلى الولادة؟ حسناً. أنت تعلم أننا قمنا لكن يمكننا بالفعل رؤية أن الأطفال الذكور أكبر عمراً من الإناث عند الولادة باستخدام تلك الساعة، 2 من الساعات الأربع التي نظرنا إليها. إذن، ما قاله بريان هو أنه وفقاً لساعتين من أصل 4، هناك فرق بين الجنسين عند الولادة حيث يبدو الأولاد أكبر سناً وفقاً للساعات. أجل. فقط لأقول أيضاً أثناء الحمل هناك تغيرات في التوتر وهو أجل. لدي سؤال. أتساءل عما إذا كان طفل في 2 من عمره يتصرف كمن في 5. أجل. إنه سابق لأوانه، صحيح. إذا ما قاله وين هو أنه إذا كان الطفل في سن 5 أو 2، فعندما تكون في مرحلة الصعود من الوظيفة، إذا كنت أكبر من عمرك الزمني فهذا أمر جيد. أجل. الأمر يتعلق بالمشتقة. حسناً، إذن لدينا بداية هنا. الآن سأحاول التفكير في كيفية البدء. حسناً، أريد أن أبدأ أعتقد أنني سأبدأ تايلر. لذا، لما لا تصعد إلى هنا؟ لنمنحه تصفيقاً حاراً. خذ هذا وحاول أن تفكر في أنك تتحدث إلى جمهور متعدد التخصصات. أوه، نعم. ومسموح لكم بالمقاطعة لطرح الأسئلة. حظاً موفقاً. وسأقوم بمراقبة الوقت. بشكل عام، أنا أعمل في عيادة رعاية صحية وأدير مختبر فسيولوجيا التمارين، لكن وظيفتي الأساسية هي كيفية قياس الشيخوخة لدراساتنا البحثية، وبالإضافة إلى ذلك، فأنا أدير مركز نمط الحياة، لذا نفكر في كيفية تقليل عبء الشيخوخة وزيادة العمر، وهناك الكثير من التدخلات التي يمكننا القيام بها. يعلم الجميع أن التمارين قوية جدا. إذا كنت في اجتماع إكس برايز حول العمر، فالتمارين مثيرة للجدل لأنها ستؤثر على البيانات بشكل كبير. تبدو المسابقة وكأنني إذا استطعت جعل الناس يفقدون الكثير من الوزن، سأفوز $190. لذا، نحن لا نصل حقا إلى مسألة الشيخوخة هناك. لكن دعني أوضح هذا. لدينا أيضا النظام الغذائي، كلنا نعلم أنه يؤثر على الشيخوخة. لدينا أيضا تدخلات أخرى، لذا سأطرح وجهة نظر مفادها أنه إذا وضعت نظاما تحت الضغط وسمحت له بالتعافي،
فإنك تبني المزيد من المرونة. على سبيل المثال، إذا بدأت بممارسة الرياضة، لنقل أنني أجعلكم تجرون على جهاز المشي، ولا أسمح لكم بالتوقف، أبقيكم تجرون لأيام، أليس كذلك؟ في النهاية ستموتون. أجل، إذا الضغط يقتل، أليس كذلك؟ لذا التمارين غير المتوقفة ستقتلك. نفس الشيء بالنسبة لام، لنقلن الإجهاد الحراري. الإجهاد الحراري غير المتوقف سيقتلك، أليس كذلك؟ لكننا نعلم أن الإجهاد الحراري يزيد على سبيل المثال من بروتينات الصدمة الحرارية التي ستساعدك على إعادة طي البروتين بشكل أفضل، أليس كذلك؟ يبني المرونة. نعلم أن هناك بيانات جيدة من الدول الإسكندنافية تشير إلى أن الساونا تزيد من العمر. نحن نعلم أن التمارين لا تعوض الإفراط في الأكل، خاصة ما يفعله النظام الغذائي، لكن حمية البحر الأبيض المتوسط تبدو أفضل. لدينا ضغوطات أخرى أيضا. جزء من عملي هو معرفة كيف نقوم ما رأيك؟ لكي. ماذا عن الضغوطات التي لا يبدو أنها تمتلك؟ الكحول، كما تعلم، الأمر يشبه، كما تعلم، تشرب الكحول، تتحسن، لكن لا يبدو أن له فائدة صحية طويلة المدى. على الأقل معظم الدراسات لا تشير إلى ذلك. المرض كأن تصاب بفيروس ثم تتعافى. إذا أصبت بالكثير من الفيروسات، فلا يبدو أن ذلك يجعلك أكثر صحة. أو بالتأكيد، إذن هناك ضغوطات معينة مثل قلة النوم. ربما هذا ليس مثالا جيدا لأن ذلك يعيق تعافيك، أليس كذلك؟ إذن سيكون الأمر نفسه بالنسبة للكحول، فهو يعيق تعافيك. سأقول إن الأمر نفسه بالنسبة للجهاز المناعي، فهو يعيق تعافيك. لذا إذا لم تحصل على تعاف كاف من ذلك، فقد لا تحصل على تلك الفائدة. ربما هذه إجابة ضعيفة، ولكن هذا أفضل ما لدي حاليا. إذن نعم. تناول الكحول المعتدل لاحقا، وهو أمر لافت حيث تكتسب تبينا تتوقع أن يعزز. لكن من الصعب فصل ذلك عن المستخدم الصحي. بالتأكيد كل. حسناً، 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 أنا الآن. ويسكي هناك. الآن أنا مدير للحوار. الآن أنا مدير للحوار. حسناً، هذا رائع. لقد دخلنا في موضوع الكحول. أريد إيقاف الأسئلة لثانية. هل يمكنك الانتقال إلى الرسم البياني، الرسم الرئيسي، طرحك؟ نعم، نعم. إذن الفكرة هي. ثم يمكنك أن تسأل. ما تريد القيام به هو الضغط على النظام بشكل مناسب. بالنسبة للتمرين، كلما كان الرياضي أصغر سناً، كان تعافيه أفضل، واحتياجه لدورات تعافين أقصر. إذن بالنسبة لام. قل ذلك مرة أخرى ببطء. حسناً، إذن الرياضي الأصغر سناً يحتاج وقتاً أقل للتعافي، لذا يمكنك تعريضهم للمزيد من إشارات الضغط في وقت مبكر. ما هذا؟ كيف يبدو شكله؟ أرسم. نعم، لذا دعنا نقول أن لدينا تمرين هنا. حسناً، إذن هذا ضغط. يرتفع الالتهاب ويستمر في الصعود لحوالي 48 ساعة، ثم يبدأ في الوصول للذروة ثم يعود للارتفاع. إذن اكتب ما هو موجود على المحور. لدينا الالتهاب هنا في الأسفل. لا، إنه الوقت هنا في الأسفل، أليس كذلك؟ أليس الوقت هنا في الأسفل؟ الالتهاب هنا. نعم، الالتهاب. وهذا هو الوقت، وهذا هو الوقت. فقط ضع وحدة قياس هناك، مثل أين هي ساعة واحدة مثلا. الوقت لنقل هذا أسبوع، 7 أيام. إذن ما أفعله معه هو أنني أريدك أن تقوم بجلساتك. حسنا، ضع الوحدات نعم حسنا. إذن الاثنين الثلاثاء. كم عمر هذا من فضلك؟ أعني أنك تحاول نمذجة الطريقة التي يحدث بها هذا. الطريقة التي يحدث بها هذا التكيف. حسنا. تفضل واصل. حسنا، لذا أنت تعرض الرياضي لضغط لنقل في يوم تمرين يوم الاثنين. صحيح، يرتفع الالتهاب، ثم عندما يتعافى الرياضي ينخفض الالتهاب، وهذا هو الوقت الذي يتحسنون فيه فعليا. هذا ما يجعلهم أفضل. لذا نحن نتحدث عن أنواع الأكسجين التفاعلية. شخص ما فعل ذلك في وقت سابق أعتقد، وكانت الفكرة قديما هي أن مضادات الأكسدة تقلل من أنواع الأكسجين التفاعلية. سنحل مشكلة الشيخوخة. لم ينجح الأمر. في الواقع، إذا أعطيت الرياضي هنا مضادا للأكسدة، فسوف تقلل من التكيف. لذا نحن بحاجة إلى هذا الالتهاب من أجل بناء المرونة ومن أجل تحسين الوظائف البيولوجية. لذا لا تريد المبالغة في ذلك. أنت تريد أن يكون هذا المحفز في أعلى مستوى ممكن. الأمر نفسه ينطبق على حمامات الثلج. إحدى النظريات هي أنها تقلل الالتهاب. إذا قمت بذلك بعد التمرين، فقد يقلل ذلك من الفوائد في الواقع. الآن، إذا كان عليك المنافسة في اليوم التالي، فأنت تريد تقليل هذا الالتهاب، ولكن إذا كنت تبحث عن استجابة تدريبية، فأنت تريد هذا التأرجح. إذن كيف يبدو بروتوكول التدريب على الرسم البياني؟ حسنا، ستؤدي تمرينا شاقا هنا. ارفع معدل ضربات قلبك إلى أعلى مستوى ممكن. صحيح، ولأطول فترة ممكنة، ضمن المعقول الذي يمكنك التعافي منه بشكل معقول. ثم تقوم بتمرين آخر هنا يعود للارتفاع مرة أخرى، وهكذا ستكون هذه دورة أسبوعية واحدة. في رياضي جيد جدا، رياضي نخبة،
يمكنك الحصول ربما في أسبوعين على 5 إلى 6 دورات من هذه. في الرياضي الأكبر سناً تنخفض إلى 3 دورات ربما 4. في ماذا؟ في أي فترة زمنية؟ في أسبوعين. في أسبوعين. لذا في أسبوعين يمكن لرياضي النخبة الحصول على 5 إلى 6، والرياضي الأكبر سناً يمكنه الحصول على 3 إلى 4. حسناً، إذن مع تقدمك في العمر يمتد هذا الإطار الزمني. نعم. سؤال حول المنشطات البنائية. أعرف أن أحد الأشياء التي تقوم بها هو أنها تقصر فترة التعافي تلك بشكل كبير، أليس كذلك؟ الكثير منها. أعتقد أنه يمكنك القول بأنه إذا تمكنت من التعافي بشكل أفضل واستخدمت الكمية الصحيحة، لأن إحدى المشاكل الرئيسية للمنشطات هي أنها تسبب نمو أنسجة القلب وجميع الأنسجة، وعندما ينمو نسيج القلب للداخل والخارج، فإنك تسبب مشاكل كبيرة في القلب. لذا لديك هذه الأمور الأخرى التي يجب الموازنة بينها. وأعتقد فقط لتوسيع هذا النطاق يمكنك تطبيق هذه الآلية على التمارين الرياضية، ويمكنك تطبيقها على النظام الغذائي. على سبيل المثال، نحن نتحدث كثيرا عن الصيام المتقطع في سياق الشيخوخة. 90% من خلاياك المناعية موجودة في بطانة أمعائك وفي بكتيريا أمعائك، أليس كذلك؟ أو في بطانة معدتك. لذا عندما تأكل، فإن هذا يمثل استجابة للضغط لأنك تدخل طعاما من العالم الخارجي إلى جسمك وعليك التعامل مع ذلك، وبالتالي يمكنك القول بأنه إذا كنت دائما في حالة تعامل مع الطعام، أي تأكل باستمرار، فسيؤدي ذلك إلى تقليل عمرك. أما إذا كنت تأخذ فترات راحة، فأنت تحصل على وقت التعافي ذاك. لذا دعونا نحاول صياغة هذا كسؤال أو فكرة. إذن لديك هنا مسألة التكرار، أليس كذلك؟ نعم. وفي مجالك حددت التكرار الأمثل للشخص. نعم، وأنت تقترح شيئا من هذا القبيل لعوامل هرميسيس الضغط الحيوي الأخرى. هل هذا صحيح؟ صحيح، نعم. ولهذا السبب وجدت أن بروتين B53 مثير للاهتمام للغاية لأنه ينطبق على كل هذه الأمور. لذا يمكنك حتى تطبيقه على ضغط الإجهاد ونقص الأكسجة الذي يمثل إجهاد الضغط المنخفض. لذا الطريقة التي كنت أفكر بها هي أن العوامل البيئية، نحن نعلم أنها تبني المرونة، فكم عدد هذه العوامل التي يمكننا تعريضك لها بالنسب الصحيحة لبناء أكبر قدر من المرونة؟ لذا فإن كولين لديه سؤال هناك، أو نعم. أعتقد ما الذي ينقصنا هنا ليس التكرار فقط، بل لديك التهاب أثناء الشيخوخة. لذا فمن المحتمل أنهم يبدأون بالفعل بمستويات أعلى، أليس كذلك؟ إذن أنت تقول مع تقدم العمر، ما تقوله هو أنك تبدأ من هنا. نعم. إذن ماذا تنصح الرياضيين المتقدمين في السن؟ ما زلت ترغب في ممارسة الرياضة، لكنك فقط لا تستطيع أن تكون بنفس الكثافة أو التكرار. وكيف تحدد التكرار الأمثل للشخص؟ أفضل طريقة ربما هي، حسنا هناك جدل، ولكن تقلب معدل ضربات القلب أو معدل ضربات القلب أثناء الراحة هما على الأرجح أفضل الطرق. الشعور بالتعب دقيق أيضا إلى حد كبير، لذا إذا سألت شخصا عن حالته. حسنا، هذا يعمل بشكل جيد، أو يمكنك قياس جودة النوم، فهي أيضا جيدة جدا. لذا سننتهي الآن. لدينا نظامنا الديناميكي. سنضع هنا بعض المدخلات الدورية، أليس كذلك؟ وسنسأل أنفسنا ما هو الجدول الزمني الأمثل، أليس كذلك؟ بدلاً من الجدول الثابت للحصول على أفضل النتائج للوظيفة. تصفيق لتايلر. هل هناك أي أسئلة أخرى؟ نعم، أو ربما لنسأل. نعم. جزء من تلك المعلومات. نعم. هو بالطبع مثل الالتهام الذاتي، أليس كذلك؟ إذا لم يكن، لا تزال غير معروفة إلى حد ما إذا كانت مرتبطة بالعمر. أنا حقا لا أعرف ما إذا كانت مبرمجة مرة أخرى أم أنها تراكم للإجهاد. إنه شيء يجب أخذه في الاعتبار. هل هي القدرة على تحليل البروتين؟ بالتأكيد، مع تقدمك في العمر تصبح قدرتك على تحليل البروتين أسوأ، أليس كذلك؟ ونعم، سأقوم فقط بالارتجال بناء على هذا. عندما يريد المهندسون التحكم في منشأة مثل مصنع، أليس كذلك؟ أو راديو أو شيء من هذا القبيل، ليس لديهم معادلة جيدة لذلك، تماما كما ليس لدينا معادلة جيدة للشيخوخة. لكن ما يعرفون كيفية القيام به هو إدخال إشارات دورية. لذا لنقل إنك تدخل جهدا دوريا وتقيس سعة المخرج. الدورة، سعة هذه الدورة للمدخلات، ويحصلون على ما يسمى مخطط بود، ومن خلال ميل هذا المخطط يعرفون كيفية بناء نموذج غير دقيق لكنه كاف لبناء وحدة تحكم مثالية للحصول على ما تريد. هكذا يفعل المهندسون ذلك. إنه مبدأ هندسي أساسي يسمى تحديد الأنظمة، تتعلمه في كلية الهندسة في السنة الأولى. تحديد الأنظمة، وطريقة أخرى للتفكير فيما تفعله مع هؤلاء الرياضيين أن تفعلوا ذلك، أن تحددوا نموذجهم الداخلية، مثل التردد والسعة التي يجب أن تجري بها تدخلا. وهناك أيضا إمكانية للجمع، أليس كذلك؟ تذهب إلى السونا يوما وتمارس الرياضة في اليوم التالي، لأن ذلك قد يؤثر على أنظمة فرعية مختلفة. لذا إليكم هذا لاستنتاج هذا الجزء من جلسة السبورة. طريقة تفكير مثيرة للاهتمام للغاية، ربما تكون على الحدود بين علم الأحياء
ونظرية التحكم وفسيولوجيا التمرين لإضافة هذا البعد الزمني تماما كما يعرف مجالك كيف يفعل، وهو معترف به بالفعل كأمر أساسي لبناء المرونة. حسنا، شكرا جزيلا لكم. شكرا لك. حسنا، لذا أعتقد أننا نقول إن هذا الجزء الأول من التجربة التي نقوم بها معا كان ناجحا جدا بالنسبة لي. عذرا، هل يمكنني إضافة شيء ما؟ نعم، بالطبع يمكنك ذلك، وحتى الحصول على ميكروفون. شكرا جزيلا لك. شكرا لك على الحديث المثير للاهتمام للغاية. اسمي تانيا. نعم. وأنا أفكر في هذا المدخل الدوري. نعم. بما أننا لا نتحدث فقط عن نظام فيزيائي مجرد، بل نتحدث عن أشخاص، فيجب أن يكون الأمر شخصياً حقاً. أعتقد أننا بحاجة إلى مراعاة الرغبة في التدريب. إذا كان الشخص يرغب في التدريب، فهذا يعني أنه مستعد. إذا أنت تتحدث أولاً عن الجانب النفسي، هل أريد التدريب؟ وكيف يجب أن أتدرب؟ ولكن كان هناك أيضاً حديث هنا حول طب الفرد الواحد N of 1 Medicine، حيث تقوم بذلك. لنفترض أنك مكتئب ومضادة الاكتئاب SSRIs لها بعض الآثار الجانبية، تنتقل إلى مجموعة أخرى من الأدوية. أنت تقوم بإجراء سلسلة زمنية لشخص معين حتى تكتشف مساره الزمني، وفي نهاية ذلك الحديث تتخلص من كل الحبوب التي أعطاك إياها الطبيب النفسي وتتحسن حالتك وتنام بشكل أفضل وفقاً لهذا الحديث. لكن هذا نوع من إنه ليس طباً دقيقاً، إنه نهج قائم على فرد واحد، وهو مؤقت، حيث تتعلم بشكل أساسي التحديد الزمني لنظام ذلك الشخص. أمر رائع. حسناً، دعونا نواصل. صحيح، لذا دعونا نأخذ نفساً عميقاً من الارتياح أولاً. دعونا نغني أغنية أخرى لنضحك. هذا للضحك والتنفس. حسناً، تذكر أن هذا يسمى قرار المحرر. عزيزي المؤلفين، لقد استلمنا تعليقات 3 مراجعين وهي مرفقة أدناه. كما سترون، فقد أثاروا مخاوف بشأن تفسيركم للحقائق، واختياركم لنظم النماذج، ومراجعكم، وأسلوب صياغتكم. أوه نعم، المراجع الأول يقول إن الموضوع مثير للاهتمام، لكن النتائج غير صحيحة. المراجع الثاني يقول إن النتائج صحيحة، لكن الموضوع ليس مثيرا للاهتمام. المراجع الثالث يقترح 14 تجربة إضافية، رغم أنها هامشية بالنسبة لنقطتكم الرئيسية، إلا أنه سيكون من الجيد إضافتها. أوه نعم، ونتيجة لذلك، نأسف لأننا لا نستطيع قبول النشر في الوقت الحالي. يرجى العلم أننا نقدر عملكم ونود رؤية المزيد منه في المستقبل. وفي الوقت نفسه، نظل ملتزمين بالمعايير العالية لدورية أبحاث التجويف الأنفي العلوي الأرشيفية. حسناً، تمام، لذا ننتقل الآن إلى هذه الجلسة التالية، وأحتاج إلى ممحات. أوه نعم، لديها هنا. نعم، حسناً، إذن نيكا، هل أنت مستعد لذلك؟ نعم، عظيم. إذن تفضل. دعونا نصفق لنيك. حسناً، أعمل في برشلونة وأقدم دورة تدريبية مكثفة ل2 و3 جلسات حول نظرية الاحتمالات كجزء من الاستدلال الإحصائي، وهي قراءة خفيفة للناس في العطلات، وفكرت أنه ربما يمكنني اختصار بعض هذه الأفكار في حوالي 10 دقائق. نعم. سأكون أكثر تجريداً قليلاً، وإذا بدأت بالحديث بكلام غير مفهوم، ابدأوا برمي الطماطم علي. حسناً، الفكرة هي: ما هو نموذج الانحدار؟ ولماذا يجب أن أهتم ياني؟ يجب أن تهتم إذا كان لديك بيانات. أجل، وإذا أردت تعلم أي شيء كمي. حسناً، من تلك البيانات، أليس كذلك؟ وتجنب الوقوع في الأخطاء وما شابه ذلك. أجل، إذا كنت تعمل في التجريب أو تعمل مع التجريبيين وتجمع بيانات بها بعض الضوضاء. أجل، صحيح، سواء كانت ضوضاء قياس أو ربما الظاهرة التي تدرسها لا تنتهي دائما بنفس الطريقة في كل مرة تقوم بها. كيف تفهم شيئا عنها؟ أليس كذلك؟ لقد قيلت بعض الأشياء السلبية عن الانحدار الخطي في ندوة الصباح الباكر. صحيح، وأعتقد أن الانحدار الخطي مثير للاهتمام للغاية. صحيح، ويمكنك تعلم كل ما تحتاج معرفته كمستخدم للإحصاء من الانحدار الخطي، ثم توسيعه إذا كان لديك الصياغة الصحيحة. صحيح، إذن أعطني متغيراً واحداً يهتم به شخص ما هنا.
شيء تم قياسه، ليس الوقت. استهلاك الكحول. حسناً، أجل. وحدات الإيثانول. لكل. لتر. حسناً، والآن ما هو الشيء الذي قد ترغب في فهم العلاقة الكمية معه؟ اختبار وظائف الكبد. أجل. إنزيمات الكبد. هذا رائع. أجل. لا أعرف وحدات إنزيمات الكبد. سيتعين على شخص ما مساعدتي في ذلك. ميكروغرام من بروتين معين، على ما أظن، لكل. حسناً، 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 رائع. إذن الأمر مليء بالضوضاء، أليس كذلك؟ هل هذا هو النموذج الصحيح لربط هذين المتغيرين؟ لا. أجل. صحيح. إذن هل هذا هو النموذج الصحيح؟ لا. حسناً. أجل. ماذا عني؟ لكنه أفضل. نعم، هو أفضل. صحيح. ماذا عن هذا؟ ربما. صحيح. حسناً. وهذا لوني الأخير. على الأرجح. على الأرجح. صحيح. حسناً. السؤال هو: ما الذي يختلف بين هذه النماذج المختلفة؟ ما الذي يجعل النموذج الأخضر هو ما تود رؤيته في منشورك، بينما يزعج النموذج الأحمر المراجعين؟ النموذج الأحمر لديه تعقيد مفرط. حسناً. كيف تقيس التعقيد؟ التعقيد. صحيح. أنك محق من الناحية المفاهيمية، ولكن ما أريد تدوينه على السبورة الآن هو لغة يمكنك استخدامها للبدء في الإدلاء ببيانات رسمية حول مقارنة هذه النماذج المختلفة. كم عدد المعلمات التي ترسم ذلك المنحنى؟ نعم. صحيح. إذن دعونا نكتب شيئا يمكن أن يحتوي على معلمات، أليس كذلك؟ حسناً. أولاً، لديك قياسك، أليس كذلك؟ دعنا نسمي هذا باء واي. حسناً. ولكن استخدم اللون الأسود يانيك، لأنه يسهل رؤيته، أليس كذلك؟ الأسود أسهل. حسناً. رائع. واكتبي بخط كبير. إكس. أليس كذلك؟ وسيكون هناك بعض الدوالي. لام إكس، أليس كذلك؟ لنجعلها مجرد خط، أليس كذلك؟ انحدار خطي، أليس كذلك؟ إذن هذا الخط له ميل وله نقطة تقاطع، ومن ثم لديه باق، أليس كذلك؟ وأعتقد أن هذا التقسيم لبياناتك والعلاقة بين متغير وآخر إلى نوع ما من دالة لأحدهما والباقي هو في اعتقادي الجانب الأساسي لربط متغيرين في سياق الانحدار الذي يمكن للناس نوعاً ما. هل يمكنك رسم الباقي على سبيل المثال على ذلك الخط؟ إذن نعم بالضبط، لذا يمكننا في الواقع رسم باقي لكل واحد من هؤلاء. ولكن ربما فقط على ذلك المنحنى الأصلي أظهر أين تقع إبسلون أي. كنت سأفعل ذلك بالألوان. حسناً. ها. حسناً. إذن أولاً سنقوم برسم هذا الخط الأسود، أليس كذلك؟ وهو مسطح، أليس كذلك؟ وهذا يعني أساساً أنه سيكون ثابتاً هنا وسيكون هذا الميل صفراً، أليس كذلك؟ مما يعني أن الباقي الخاص بك سيكون y ناقص c، لذا سيكون له نفس الشكل. ربما للتوضيح فقط، الشيء الذي سيساعدني على فهم الباقي هو الفرق بين نموذجك والبيانات. هذا هو الباقي، أليس كذلك؟ نعم. هل هذا صحيح؟ هذه هي إبسلون للنقطة أي وهذه إبسلون لهذه النقطة. هذا هو الباقي. نعم. وتعلم أن هذا قد يكون محور x الذي يمكن أن يكون هنا، لذا هناك بعض القيم السالبة، يعتمد ذلك على كيفية قيامك بالملائمة، أليس كذلك؟ حسناً. والآن دعونا نفعل ذلك للخط الأزرق، أليس كذلك؟ الذي يميل قليلاً ولكن ليس بما يكفي ليمر عبر مركز البيانات.
أليس كذلك؟ لأن هذا الخط أقرب قليلاً من ذلك، أقرب قليلاً من هذا، وبالتالي تحصل على خط. سأقوم أساساً برسم مركز الباقي هنا بحيث يكون ميله أقل من هذا. أليس كذلك؟ والآن سأتخطى الخط المنحني في الوقت الحالي. سأقوم فقط بعمل النموذج المثالي. تناسب هنا. أفضل تناسب. أفضل تناسب. إنه أفضل تناسب وليس تناسبا مثاليا. صحيح. صحيح. إذن الأمر يبدأ من نفس البيانات. لديك 3 نماذج مختلفة، الأحمر والأزرق والأخضر، وكل منها يمثل تقسيما مختلفا لدالة ما والبواقي. وما تراه مع أفضل تناسب تحصل عليه هو أنه الذي يجعل البواقي مسطحة. البواقي لا تعتمد على X بالضبط. أجل. صحيح. إذن الفكرة هي أن ما يفعله نموذج الانحدار الخاص بك هو تقدير X. تقدير Y بمعلومية X وبارامتراتك بالإضافة إلى البواقي. إذن الفكرة هي من أي نموذج انحدار، وهذا نموذج انحدار خطي. يمكنك أن تضع حدنا تربيعيا هنا أو تضع EOS X أو القيام بكل أنواع الأشياء المعقدة كهذه. كل الأمر يؤول إلى محاولة تقدير ما تعتقده للفرد النموذجي عند X يتضمن مركز هذا التوزيع الصغير هنا. هذا التوزيع هنا بطريقة تفسر كل اعتماد X و Y ولا يتبقى سوى الضجيج. حسناً، أنت الآن في منتصف الطريق. أو هل يمكنك إعطاؤنا فكرة عما ستتجه إليه؟ هذا في الواقع كل ما أردت قوله. كل ما أردت قوله. إذن أعطنا الرسالة المستفادة. أجل. الرسالة المستفادة هي أنه لا يوجد شيء سحري أو مربك للغاية بشأن نماذج الانحدار وحتى نماذج تعلم الآلة الكبيرة وعالية الأبعاد. يمكن في النهاية صياغتها بطريقة ما كأنها تفعل الشيء نفسه. أنت تعلم التحليل البيزي وتلك الأمور التكرارية. الفكرة هي محاولة تقسيم توزيع متعدد المتغيرات إلى جزء يمكنك فهمه في المتوسط ثم دالة ضجيج متبقية بطريقة تجعل ضجيجك لا يعتمد على ما تحاول استخدامه للتنبؤ بالمتغير الآخر. حسناً، أسئلة لنيك من فضلكم. كيف توازن بين هدف تقليل البواقي وأيضاً هدف جعلها موحدة؟ كرر. إذن هل يمكنك تكرار السؤال؟ أجل. كيف توازن بين محاولة تقليل هذا الحد مع محاولة ما كان الجانب الآخر من الميزان؟ إذن ما هو؟ هدف واحد سيكون تقليل البواقي. ربما القيمة المطلقة لمربع الفرق، أليس كذلك؟ أو تريدها أن تكون موحدة لا تعتمد على. إذن اجعلها مسطحة. جعلها مسطحة كما قلت. كيف توازن بين هذين الهدفين لجعلها البواقي صغيرة وأيضا غير معتمدة على X؟ إذن لا أعتقد أنه يمكنك جعل البواقي أصغر من خط مستقيم ما لم تزيد التعقيد. أنت تقول إن إذن هذا الضجيج هنا، على الأقل في الحالة الخطية، هو خاصية لمجموعة بياناتك، إنه ليس خاصية لنموذجك. فقط زد من تعقيد الدالة. لا، هذا ليس صحيحاً تماماً. لنفترض أن البيانات هي في الواقع كقطع مكافئ، أليس كذلك؟ وتحاول مطابقتها بنموذج كهذا. من الأفضل مطابقتها بنموذج كهذا، ويمكنك الحصول على مما إذن عدد المعلمات يدخل أيضاً، أليس كذلك؟ إذن هذا هو التعقيد. لذا لديك طرق اختيار النموذج حيث تعاقب النموذج الذي يحتوي على معلمات أكثر. سيكون دائماً لديه بواقي أصغر لأنه يحتوي على معلمات أكثر، لكن من ناحية أخرى ربما تكون المعلمات كثيرة جداً فتحصل على هذا. الفكرة في الإحصاء هي أنك تضع أولاً فرضية مسبقة، وهي مقدار ما أعاقب به نفسي على المعلمات الإضافية، مثل أن توزيع النماذج في العالم أسي. إذا أضفت المزيد من المعلمات فهذا سيء بشكل أسي. هذا ما يسمى بالبيزية. لذا يمكنك مقارنة نموذجين ومعاقبة النموذج الذي يحتوي على معلمات أكثر،
لكنه لا يتناسب بشكل أفضل بكثير من النموذج الأول، ومن ثم يمكنك الانتقال إلى هذه طريقة للتحسين. إذن سؤالك حول اختيار النموذج. اختيار النموذج، نعم، حسناً، لا توجد طريقة واحدة للقيام بذلك، ولا توجد طريقة وحيدة. أعتقد أن النقطة التي تثيرها تدخل في الاعتبار مع بعض هذه الساعات البيولوجية لأن الكثير منها يبدو مفرط التخصيص. أنت تعرف، أنت تجعل بواقيك منخفضة جدا لدرجة أنها أقل من النطاق البيولوجي. وأتساءل كيف تحمي نفسك من ذلك عند البناء. مما أندرو، إذن هناك حل بسيط وسريع أعتقد دائما أنه الأفضل، بدلا من اختيار النموذج، أن تحتفظ بنصف البيانات جانبا وتطابق النصف الأول وتختبره بالنصف الآخر. نعم، إذا حاولت الإفراط في التخصيص وحاولت وضع نموذج معقد، ستحصل فقط على نتائج سيئة مع الأشياء التي لديك فعليا، لأنك إذا كنت تفرط في التخصيص فأنت تطابق عشوائية البيانات الأصلية ولا تطابق بيانات التدريب التي لا تتناسب مع هذا. حسنا، هل يمكنني فقط الإجابة على السؤال؟ إذن لا توجد إجابة، ولكن فقط للرد عليه. إحدى الأفكار هي أن وجود نموذج مادي لما يحدث يساعدك حقا في التنبؤ ببعض الوظائف التي تحاول ملائمتها. وأعتقد أن التحدي الأكبر للساعات البيولوجية هو أنها لا تستلهم عادة من ديناميكيات الشيخوخة المعروفة. إنها تميل إلى البحث عن كيفية إجراء ضغط غير متحيز لهذا الأمر في شيء واحد. أحب هذا لأن الكثير من الساعات البيولوجية تعتقد أن الشيخوخة تبدو بهذا الشكل، ولكن كما قال هيمنغوي، الشيخوخة تدريجية ثم فجائية، أليس كذلك؟ أي شخص تقدم في العمر؟ أي شخص تعرض قلبه للكسر؟ أي شخص على قيد الحياة تبنا؟ إذن تلك الافتراضات المسبقة يمكن أن تساعد، أليس كذلك؟ هذا ما تقوله أنت. لذا من الناحية المثالية لديك نموذج مادي سيساعدك في اختيار النموذج، ولا يتعين عليك القيام بكل شيء مسبقا. دعونا نصفق لنيك. وأحتاج إلى مساعدة. أحتاج إلى مساعد أو معين، حليف لمسح اللوحة. شكرا لك. حسنا، فيرونيكا. هل أنت مستعدة؟ نعم، على مهلك. حسناً، مجرد القليل من إدارة التوقعات. هذا الشيء الذي أود التحدث عنه ليس ما أعمل عليه، لكنني أرغب في تبادل الأفكار حوله. حسناً، أنا أعمل على بناء أطالس لشيخوخة الغدة الزعترية وأحاول فهم كيف تشيخ الغدة الزعترية بشكل عام. أتريد فهم كيف تشيخ الغدة الزعترية؟ نعم، لماذا تريد أن تفهم؟ ما السبب في ذلك؟ لماذا يجب أن أهتم؟ أسأل الجميع هذا لأن سؤال رائع. نعم، سؤال رائع. الغدة الزعترية هي عضو مناعي أساسي مسؤول عن إنتاج الخلايا التائية. خلايا تعد أحد خطوط دفاعك الرئيسية ضد البكتيريا ومسببات الأمراض، وهي جزء من نظامك المناعي التكيفي. وما تسمعه غالباً على الأرجح هو أن الغدة الزعترية تضمر في وقت مبكر جداً، عندما تقول تضمر الغدة الزعترية، فهذا يعني أنه بعد سن 18 بالكاد تجد غدة زعترية. نعم، ولكن في الواقع، دعني أرسم كيف تبدو. حسناً، لدينا غدة زعترية تقع أمام قلبك بينما لا تزال موجودة وتنتج الخلايا التائية. صحيح. وهذا هو نتاجها الرئيسي ووظيفتها الرئيسية، وما نعرفه هو أن الغدة تضمر. وإذا نظرت إلى الأجزاء الوظيفية الرئيسية للغدة الزعترية، فإن الانخفاض يبدو في الواقع هكذا، حيث هنا تكون حرفياً لمدة عام واحد. سيكون هذا تقريباً في سن 10، وهذا ربما في 20، وبذلك فمعظم حياتنا كبالغين لم يتبقى فيها الكثير من الوقت. وهناك انخفاض مستمر كهذا. نعم، عذراً، فهذه السنوات وهذا الوقت هذه ليست قياسات للمخرجات الوظيفية، لأنه لا توجد سجلات دقيقة محفوظة لكل ذلك. توجد سجلات بعد سن 20 ولكنها مأخوذة من دراسات نسيجية. إذن هذا هو الوقت. الأجزاء الوظيفية للغدة الزعترية تتراجع بهذا الشكل، وهو أمر مثير للاهتمام لأنه معاكس لما قلته عما نراه في الأنظمة الرئيسية مع تقدم العمر.
حيث يكون هناك تراجع بطيء ثم تسارع، بينما هنا نرى تراجعاً سريعاً في بداية الحياة. إنه يشبه مخزون المبيض تقريباً، نعم. وهذه النقطة مثيرة للاهتمام لأنه من سن 1 إلى 10 سنوات. نعم. الغدة الزعترية لها جزئين رئيسيين يسمى أحدهما القشرة والآخر النخاع، ويقومان بعمليات مختلفة لأجزاء متنوعة من تعليم الخلايا التائية. هذه هي الطريقة التي تأتي بها خلايا أو طلائع الخلايا التائية من نخاع العظم ثم تتحول إلى خلايا تائية ساذجة في الغدة الزعترية. وتقوم القشرة والنخاع بأجزاء مختلفة من عملية تعليم الخلايا التائية هذه. وما يحدث من سن 1 إلى 10 هو مجرد انخفاض في كثافة القشرة والنخاع. لكن في سن 10 هناك تحول حيث تبدأ بتراكم الأنسجة الدهنية في الغدة الزعترية. إذن فهي تتحول إلى دهون. نعم، وتتحول بسرعة كبيرة تقريباً من سن 10 إلى 20. نعم. تصبح تقريباً 50% من الغدة الزعترية دهوناً. ثم تستقر المستويات بعد ذلك. نعم. إذن، هذه هي حركية العملية، وما كنت أفكر فيه هو كيفية نمذجة هذه العملية، لأنه كما أظهرت، هناك مدخلات للنظام يوفرها نخاع العظم والخلايا السلفية. وبعد ذلك هذا النوع من. لذا، إذا كنا نفكر في التغير في مخرجات الغدة الزعترية مع تقدم العمر، فلنسميه س. إذن. يعتمد الأمر في الواقع على نوع المدخلات، لنقل أنها ستكون مدخلات من نخاع العظم ثم بطريقة ما على نوع الخلايا في الغدة الزعترية. لنقل أنها ستكون خلايا بائية. واو! ما لدينا هو وجود نوع من أسلاف الخلايا التائية التي تدخل الغدة الزعترية ثم نوعاً ما تتلقى تدريباً ثم تغادر، وهناك خلايا مقيمة في الغدة الزعترية تسمى الخلايا الظهارية الزعترية وأنواع فرعية أخرى تقوم بعملية التعليم تلك. إذن، هناك شيء يحدث نوعاً ما مع الخلايا المقيمة قد يتسبب أيضاً في شيخوخة الغدة الزعترية. وسيكون من الرائع حقاً للمجال أن نفهم كيف يتفاعل هذان الأمران معاً وما هو المكون الرئيسي، أم أن كلاهما مسؤول. أعني، هل كلاهما مشارك؟ وأنا، نعم، لذا فبشكل أساسي، أتساءل عن كيفية نمذجة هذه العملية بأفضل طريقة، نوعاً ما، نمذجة ديناميكيات هذه الوظيفة. نعم. وكيف يمكننا استخدام البيانات حول مدى سرعة هذا الانخفاض لمحاولة فك تشابك بعض التغييرات، مثل بعض النماذج المحتملة لام. لذا فأنا على علم ببيانات حيث وظيفة الغدة الزعترية في عدد إنتاج الخلايا التائية الساذجة الجديدة كدالة للعمر. وإذا قمت بعمل لوغاريتم، يبدو الأمر كأنه انخفاض أسي هنا في هذا الجزء. نعم. وهذا الجزء يذكرني قليلاً بموضوع مخزون المبيض، وقد يكون هذا في مرحلة النمو لدى البشر حيث يوجد الكثير من التنظيم الهرموني والتغيرات الهيكلية وما شابه ذلك. واو! هناك، عندما تصاب بعدوى، من المدهش أن الغدة الزعترية تنكمش ثم تنمو مرة أخرى. هل تعرف لماذا؟ لماذا تختفي الغدة الزعترية تقريباً عندما تصاب بعدوى مثل
أحد الخيارات هو أن الغدة الزعترية تقدم الذات للخلايا التائية حتى لا تهاجم الذات عندما تكون مصابا بعدوى فيروسية. تخيل أن الخلية الزعترية تقدم بروتينات فيروسية للخلايا التائية وتحولها إلى خلايا تائية تنظيمية، وهذا سيقضي على استجابتك المناعية للفيروس. لذا فهو عضو خاص جدا وحساس، ويمكنك التفكير فيما إذا كنت في هذه السنوات العشر الأولى تدرب نفسك على ما هي الذات، لأنك تتغير وتنمو، وبعد ذلك تدخل حياتك الناضجة حيث أنت، كما تعلم، تموت ببطء. نعم، أعني أن الناس يعتبرون أنه في هذه الفترة الزمنية تراكم الكثير من نوع من تتحول خلاياك الساذجة إلى خلايا ذاكرة، وهكذا يكون لديك نوع من أن تعلم أن لديك مجموعة أدوات للعديد من العدوى بالفعل، لذا قد لا تحتاج إلى الوقت بنفس القدر، وهذا هو سبب تضمرها لاحقا من الناحية التطورية. أجل. هل نتحدث عن سبب حدوث ذلك أم كيفية نمذجته؟ أنا أحاول فهم أفضل طريقة لنمذجته حتى نتمكن من فهم ما يعنيه ذلك بشكل أفضل. سؤال رائع. ما الذي يجعلك تحصل على عضو يتدهور ليس في يوم أو أسبوع، بل على مدار 50 عاماً؟ هناك مقياس زمني بطيء للغاية هنا. ولكن معظم العضو يتدهور. نعم، ومعظم العضو يتدهور هنا. أجل. إذن هذا أحد تلك الأعضاء، فالمبيض عضو محدد يتمتع باستقلالية خاصة في الجسم ويفقد الكثير من وظائفه في وقت مبكر، وربما هناك. هل يبدو هذا متشابها؟ مهما كان العمر؟ هذا سؤال رائع، ويرجع ذلك جزئياً إلى أننا نعلم أن هذا الرسم البياني مختلف بالفعل بين البشر والفئران، فالتضمر في الفئران ليس متطرفاً جداً. أعتقد أنه أمم. وأيضاً، يستمر الوقت في تطويره حتى سن الشهر الواحد. تخيل أنه بحلول الوقت الذي تبلغ فيه عمرك المحدد، تكون قد تعرضت للغالبية العظمى من الأشياء. حسناً. ولكن ليس. الأمر معقد للغاية. أنت تعلم أن ما لديك هو الخلايا التائية. أعتقد أنك تلمس نقطة مثيرة للاهتمام أخرى، لأن أحد الأشياء هو أن الأطفال عندما يتعرضون للعدوى، فإنهم يمرون بفترات من التضمر المؤقت. نعم، هذا صحيح، وكنت أشعر بالفضول إذا كان ذلك يمكن أن يعمل كساعة. مثل، إذا حصلت على جولات متعددة من التضمر ثم تعود مرة أخرى. نعم، إذن، بالنسبة لتلك النقطة، الأمر هو وربما يكون الانخفاض أسرع على سبيل المثال أو أبطأ. إذن سيعني ذلك أنه في فئران SPF لن يكون هناك الكثير من الانخفاض. لذا لنطرح سؤالا أخيرا. نعم، هذا يتجه في نفس الاتجاه. كانت هناك تجربة تريم حيث نظروا إلى صحيح، وقد قيل ذلك بشكل صحيح، لقد أصبحت أكبر حجما. ولكن ماذا يعني هذا حقا؟ هل يمكنك قول ذلك مرة أخرى؟ أنت تقول إن هناك تجربة تريم، ربما تعرف ذلك بشكل أفضل. ما هي تجربة تريم؟ من أجل تنمية. ولكن لأنك حصلت على تغييرات في خلايا الدم البيضاء، كانت خلايا الدم البيضاء التي عرفناها أصغر ب3 سنوات من خلال التجديد. أجل. إذن، الورقة البحثية حول المرضى ال9، كما تعلم، قمنا بتقليل العمر بمقدار 9 سنوات أو 4 سنوات أو ما شابه. حسناً، كانت هذه محاولة فقط لتحسين النتائج. كانت محاولة للعمل على الشيخوخة من خلال مكافحة تراجع الغدة الزعترية، الثيموس. هذه التجربة، كان ذلك هو هدفها. والطريقة التي فعلوا بها ذلك، هل قمت بذلك أنت؟ لا. حسناً. إذن الميتفورمين وهرمون النمو DHEA، وهو هرمون يسمى هرمون الطفولة، يبلغ ذروته عندما تكون، كما تعلم، البشر هم الرئيسيات الوحيدة التي لديها طفولة طويلة. أما الشمبانزي فينتقل من مرحلة الأحداث إلى النضج الجنسي مباشرة. نحن لدينا فترة طويلة ننمو فيها بمعدل 6 سنتيمترات سنويا، للفتيات والفتيان على حد سواء. نحن لا نتنافس جنسيا. يمكننا البحث عن الطعام، نتعلم أصول المجتمع، ولدينا هرمون مسؤول جزئيا عن هذا الجزء، أليس كذلك؟
هذا برنامج نمائي. ثم هرمون النمو. إذا كان هرمون النمو يسبب لك مرض السكري، إذا كان الميتفورمين هو الجزء المضاد للسكري. هل أنا محق؟ حسناً، لا أعرف لماذا. هذا ما أتذكره. أجل. أعتقد أنك محق. أجل. بالنسبة لي كان الأمر يتعلق بالشيخوخة، لكن أيا كان. إذا هرمون النمو يسبب السكرية. إنه أحد هرمونات التوتر التي تزيد من الجلوكوز مثل الكورتيزول. حسناً. إذا أنت تقول في هذه التجربة أنهم جعلوا الغدة الزعترية أكبر حجماً. هل هذا صحيح؟ أعتقد جزئياً ربما كان هناك نسيج دهني أقل، حيث لاحظوا انخفاضاً في الدهون وزيادة في الأنسجة الوظيفية. حسناً، لأنه في هذه المرحلة معظم غدتك الزعترية، حوالي 95% منها، عبارة عن دهون. ما رأوه أعتقد أنه نوع من زيادة في أنسجة الغدة الزعترية الوظيفية. بالمناسبة، هناك نمط متكرر أيضا في نخاع العظم، فهو يتحول إلى دهون مع التقدم في العمر. هذا مختلف في هذا النموذج، شيء حول ما يسألك الناس عنه: ماذا يحدث مع التقدم في العمر؟ أليس كذلك؟ لذا قد يكون أن معامل درجة الحرارة لديك يواجه نوعا من الدفع نحو التمايز للدهون في الكثير من الأعضاء. أجل. حاول معرفة ذلك باستخدام نموذج التمايز الخاص بك. حسناً، فيرونيكا، شكراً جزيلاً لك. تصفيق لفيرونيكا. هل يمكنني القيام ببعض الترويج الذاتي؟ ترويج ذاتي. أجل، إذا كنت مهتماً بمعرفة المزيد عن الغدة الزعترية، تعال إلى ملصقي يوم الخميس. الملصق رقم 1. شكراً لك. حسناً، الآن الجزء الأخير من الجلسة. برايان، لدينا مزيج رائع هنا من التخصصات. ممم. أجل. تفضل. أجل. إذا سنتوقف بعدها لاستراحة. حسناً. بعد ذلك، هذا لغز فكرت فيه لفترة طويلة، وقد عاد إلى ذهني عندما تحدث عنه نيك. إذا نيكا، إنه خطأك أنك مضطر لسماع هذا. وأعتقد أن ما عرضه، إذا كنت قد فهمته بشكل صحيح، وسأرسم هذا، سأكون عالم أحياء وليس. انتظر، لكن علماء الأحياء يكتبون باللون الأسود حتى يتمكن الناس من الرؤية. أجل. وإذا كان لديك، لنرى، إليغانس هناك، وإذا كان لديك منحنى لمتوسط العمر للديدان الطبيعية، فإنه يبدو هكذا. وإذا كنت إذا حدد محاورك. ما هو محوري؟ لقد مر وقت طويل منذ أن قمت. هذه نسبة مئوية، إنها تجدد شباب برايان، وهذه أيام للديدان. إذا نسبة الديدان الحية هي دالة في الأيام. إنه منحنى بقاء. وأعتقد أن ما قاله هو أن الأشياء تتناسب، فإذا قصرت العمر بطرق مختلفة أو أطلته، فإن المتوسط أو الوسيط يمتد، لكن التباين يزداد أيضا، وبالتالي فإن التباين مقسوما على المتوسط أو الوسيط لنقل يظل ثابتا تقريبا. إذا أوقات الوفاة متساوية. هذا صحيح. الانحراف المعياري. نعم، الانحراف المعياري، لذا فهو عادل. أوقات مختلفة، بعض الناس يعيشون لفترة قصيرة والبعض يعيش لفترة طويلة، ولكن عندما تقسمها على متوسط العمر، يكون وقت الموت النسبي عادلا بالتساوي. نعم. هذا شيء رأيناه في الخميرة منذ سنوات عديدة ولم ننشر عنه حقا، لكننا اهتممنا بمحاولة إيجاد طفرات تغير هذه النسبة. أليس كذلك؟ وهكذا وجدنا أنواعاً معينة من الطفرات. وجدنا طفرات، وهنا العينة الضابطة مرة أخرى. ولنقل إن هذه هي الخميرة الآن. نفس المحور. وأنت تتحدث عن الشيخوخة التكاثرية. نعم، ربما يمكنك فقط ذكر ما هي حتى يعرف الناس. نعم، الشيخوخة التكاثرية في الخميرة هي عدد المرات التي تنقسم فيها الخلية الأم. الطريقة القديمة للقيام بذلك كانت الجلوس هناك، وفي كل مرة تبرعم فيها الخميرة، تأخذ البرعم بعيدا عن الأم وتعد فقط عدد المرات التي تنقسم فيها الأم. وقد فعلت ذلك. في مرحلة ما، كان بإمكاني أنا ومات الفوز بالميدالية الذهبية الأولمبية في سرعة تشريح الخميرة، لأننا فعلنا ذلك لسنوات. إذا على المحور السيني توجد أجيال في الواقع، أليس كذلك؟ أجيال. لذا فأنت تعد عدد مرات تبرعم الأم وتزيل البرعم بقطارة صغيرة. هل هذا صحيح؟ نعم، قطعة من الزجاج. وعلى المحور الصادي يوضح هذا عدد الأمهات اللواتي لا يزلن على قيد الحياة. أجل. ويصل المعدل إلى 50% عند حوالي 20 جلنا. يعتمد الأمر على السلالة، ولكن لنقل 25 جلنا هناك. وهكذا يمكننا العثور على طفرات تغير هذا النمط لتبدو هكذا. لذا فهي تنخفض مبكرا وربما تعيش لفترة أطول قليلا. وفي هذه الحالة يكون الانحراف المعياري بالنسبة للمتوسط أكبر مما هو عليه في مجموعة التحكم. أليس كذلك؟ إذا يمكنك القول إنها قصيرة العمر وضحلة. أجل. وفي الفئران يمكننا العثور على أمثلة كهذه أيضا. هذه الفئران الآن، وهذا هو الزمن على نفس المحور.
فيبدو منحنى التحكم هكذا، وسنجد أن فيتامين ألف مثال جيد على ذلك. عندما نعالج الفئران بفيتامين ألف يسير المنحنى هكذا ثم هكذا، وهذا ما يسمى ثنائي الطور، ويمكننا تفسير ذلك لأن هذا يشبه تلف الكبد الناتج عن إعطائهم الكثير من فيتامين ألف، فبعض الفئران تستسلم لذلك والبعض الآخر لا، والتي لا تعاني من مشاكل في الكبد تعيش لفترة أطول بنسبة 20%. حسناً، لذا نجد منحنيات كهذه، لكن السؤال كان هل يمكننا الحصول على منحنى يبدو هكذا ونسمي هذا مستقلاً عن النوع؟ هل يمكننا إيجاد منحنى يكون فيه متوسط العمر متكافئاً؟ وحداً، أجل، وهو ما يسمى منحنى البقاء المستطيل. مثل ذلك أو ربما أطول. أجل، واو. وهو ما حدث في 100 عام الماضية للبشر، فمع زيادة متوسط العمر، حدث أيضا تنظيم متكرر أو أوقات وفاة أكثر عدلاً، ويرجع ذلك أساساً إلى أن الشباب يموتون بشكل أقل، ومؤخراً لأن كبار السن يموتون بشكل أقل. لكن تفضل. أجل، حلم تخفيف الاعتلال، صحيح. أجل، وهناك أشخاص. إذا انتقلنا إلى البشر الآن، هناك معسكران رغم عدم وجود بيانات كافية في اعتقادي. هناك معسكر يقول إنه إذا حصلنا على تدخلات تطيل العمر لدى البشر، وإذا كان منحنى التحكم يبدو هكذا، فإن الامتداد سيتوسع بطريقة ما ليبدو هكذا. حسناً، وهناك معسكر آخر يقول لا، وأعتقد أن أشخاصاً مثل بيتر فيدتشيف يتبنون هذا الرأي، يقولون إننا إذا حصلنا على طفرة تطيل العمر بناء على الأشياء التي نختبرها الآن، على الأقل قد تكون هناك أشياء أخرى مختلفة تماما. سيبدو الأمر هكذا، وسيكون أكثر حدة، لكن الحد الأقصى لن يتوسع حقا. ما توضحه هنا هو أن المتوسط قد توسع. أجل، لكن الحد الأقصى لم يتوسع. أجل، صحيح. إذن سيكون الانحراف المعياري مقسوما على الوسيط، أليس كذلك؟ أقل من مجموعة التحكم. صحيح. هذا من شأنه أن يتناسب. أجل، هذا هو السؤال المطروح الآن. أتساءل فقط عما قد يفكر فيه الناس بشأن ذلك، وأعتقد يانيك أنك قلت إنك وجدت تدخلا واحدا يسبب هذا التأثير. لم أفعل. لقد قلته أنت في النهاية ولم أفعل أنا. أعني أن كاري لديه الكثير مما وجدته. أجل، ثم في سي إليجانس، الأمر كله يتعلق بالخط الإنتاشي. الخط الإنتاشي أن تقلل التباين. لكنك لا تزال تطيل العمر، لكنك تقلل التباين. كلاهما. أجل، نيكا، لقد شرحت لي أن الديدان لديها عدد متغير من البيض، وهذا يؤثر على العمر ويضيف بعض، وإذا تخلصت من ذلك، فأنت تكشف عن التباين الذي لا يعود إلى تباين عدد البيض. هل فهمت قصدك بشكل صحيح؟ لا أعتقد أنه. نحن لا نعتقد أنه البيض. حسناً، نحن نعتقد أنه شيء ما في الخط الإنتاشي يرسل إشارات للجسم حول مدى سرعة الشيخوخة. أجل، وهو متغير، لذا فهو يضيف ضوضاء في الأساس. أجل، ربما لدينا بعض الببتيدات الصغيرة. حسناً، لكنها قصة طويلة. لذا، هل يمكننا؟ لدينا دراسة على موقع BioRxiv حول ذلك في العديد من الكائنات الحية، والشخص الذي قام بذلك هو زن، الجالس هنا، والذي جمع البيانات من الفئران، ومن ATP، وأيضا من الديدان والذباب. وتجد أمثلة تعيش طويلاً وتكون شديدة الانحدار، وأخرى قصيرة العمر وتكون ضحلة. لذا، إذا قارن طول العمر مقابل الانحدار، فإن أحدها يشبه مجموعة التحكم، وتجد عموماً أن الكثير من الأشياء تتناسب، مما يعني أن طول العمر يتغير والانحدار لا يتغير. هذا هو التناسب، لكن الكثير من الأشياء كهذا، وقليل جدا منها كهذا في الواقع. لذا من النادر أن تكون طويلة العمر وضحلة أو قصيرة العمر وشديدة الانحدار. ثم، عندما تفكر في مدى العمر الآن أو فترة الصحة، فهناك بعض القياسات الطولية، ومثل كولين قام بواحدة حيث قمت باضطراب سي إليجانس من خلال مثل PZO وقياس استجابتها، ويبدو الأمر مثل هذا إذا رسمت هنا الانحدار. وهنا فترة الصحة مقسومة على متوسط طول العمر. إذن، أي جزء من حياتك تكون فيه بصحة جيدة، كلما كنت أكثر انحداراً. بشكل عام، كنت أكثر صحة. إذن، واحد يعني مثل انحدار النوع البري، وهذا جيد في الديدان وفي بيانات كولين وأيضا في الذباب.
وفي الفئران حيث توجد قاعدة بيانات طولية واحدة حول الفئران الضعيفة، لذا أعتقد أنه قد يكون هناك رابط بين حدة المنحنى وفترة الصحة. المنحنيات المستطيلة تمنحك عموما وقتا نسبيا أقصر من حياتك وأنت مريض. على أي حال، هذا ما يتبين من هذا، لكنني أتفق معك، إنه سؤال جوهري. وأعتقد أن السؤال بالنسبة للأشياء التي تطيل العمر هو: هل هناك اختلاف بيولوجي جوهري في تلك الأشياء؟ لذا عندما يمكننا التمديد عن طريق التوسع في الفئران، يمكنك في الواقع إطالة الحد الأقصى لعمرها. لكن بالنسبة للبشر، سيكون الأمر مذهلاً لأن طريقة استطالة المنحنيات البشرية لا تزال تحصرك. ليس لديك أشخاص تزيد أعمارهم عن 119 أو 120 عاماً، ليس الأمر وكأنك فجأة تحصل على أشخاص في سن 125. أنت تزيد متوسط العمر بشكل كبير، ربما 20 عاماً خلال القرن الماضي، ولكن ليس الحد الأقصى للعمر. لقد زاد ذلك بشكل أقل، وربما فقط لأن عدد السكان قد نما، وتجد هذه الاستثناءات النادرة. ففي السويد على سبيل المثال، بين 100 عام كحد أقصى للعمر في عام 1900 و108 أعوام في عام 2000، كان الامتداد أقل من متوسط العمر. لذا فهي مسألة حاسمة ومفتوحة بالنسبة لنا. ماكس، لدي شيء. هل يمكنني الرسم؟ نعم، يمكنك الرسم. الرسم؟ لا، أنا لست رساما. ربما أنا سيء جدا في ذلك، لكنني أعتقد أن هذا يخبرنا أيضا قليلا، أو يمكننا التفكير في الأمر. يمكننا التفكير في الأمر أيضا فيما يتعلق بتدخلات إطالة العمر. أنت تتحدث دائما عن هل يطيل العمر أم لا، أليس كذلك؟ لكنني أعتقد أن هناك طريقتين مختلفتين للتعامل مع الأمر، إحداهما هي الإبطاء والأخرى هي التجديد في الواقع. وأعتقد أن كيفية ظهور ذلك على تلك المنحنيات ستكون مثل مما شيء من هذا القبيل. إذا كان هذا هو عمرك الطبيعي، وكان لديك عقار يبطئ الشيخوخة، فإنه يعتمد إلى حد ما على متى تبدأ في تناوله، أليس كذلك؟ إنه يمنحك شيئا مشابها، وهو مجرد تأخير مقابل. عندما يكون لديك شيء يسبب التجديد، قد يكون شيئا على هذا المنوال، ثم تأخذ التدخل ويعيد ضبطك بطريقة ما، ولا يزال بإمكانك الحصول على تجديد. وهذا ممكن نظريا، لست متأكدا مما إذا كان هذا صحيحا تماما في التجارب، حيث يمكنك الحصول على تجديد ولكن مع الحفاظ على نفس معدل الشيخوخة، وبهذه الطريقة تعيد ضبط معدل الشيخوخة وفقا للعمر. وبهذه الطريقة يمكنك ربما تكرار ذلك عدة مرات والحصول على نتيجة مختلفة. لاحظ أن هذا يعني في الواقع إحياء الموتى، لكن أوه، أنا آسف. حسنا، إنه العكس تماما. بريان، لنمنح بريان جولة من التصفيق. أحتاج فقط إلى حسنا. الآن قبل أن نذهب للاستراحة، ماذا يحدث عندما لا تضيف شيئا هناك؟ هذه أغنية تعبر عنا. الشيخوخة أغنية ينشدها الجميع. الشيخوخة شيء يمكنك تجاهله عندما تكون شابا، لكن عندما تكبر وتبدأ في الإصابة بالخرف، ستفكر في الماضي وتتمنى لو كنت منتبها. شيخوخة، شيخوخة، شيخوخة هنا وهناك، شيخوخة، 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 شيخوخة في كل مكان. استمتعوا بقهوتكم وسنعود إلى هنا لجولة أخرى. لذا إذا كانت لديكم أسئلة، فكروا فيها. شكرا جزيلا لكم. نعم، بإضافة شيء إلى ما ذكره ماكس، أعتقد أن لدي النموذج التجريبي لاختبار هذا، لأننا بنينا هذه الأشياء التي عرضتموها يا رفاق في الفيزياء. قدمتها هذا الصباح وما يمكنك فعله فعليا بالديدان. حسنا، لا تذهبوا بعد، دعوا كولين ينهي حديثه. نعم، ثانية واحدة، إنه أمر مهم جدا. يمكنك الانتظار حتى تعرف أن 75% من مجتمع الديدان قد مات، ثم يمكنك إجراء التدخل وتمشيط ديف -2، وهو يضاعف عمرها حتى بالقرب من الموت، فإنه يضاعف العمر. لذا يمكننا فعل هذا. لقد جربنا هذا في نقاط زمنية مختلفة ونجح الأمر، لكننا لم نقم بهذا التكرار عندما تضع الديدان على أوكسين. إنها تتعافى إذا أخرجتها مرة أخرى بعد بضع ساعات، لذا يمكنك إجراء تلك التجربة. يمكنك القيام بذلك على الأقل في ديدان سي إليجانس والحصول على بيانات تجريبية. إذا ما تقوله هو إجراء التدخل بشكل متذبذب، يمكنك فعل هذا. أنت تربط حديثنا الأول بحديثنا الأخير الآن. إنه أمر جميل. نعم، وأعني أنني أستهدف فاجرون، أليس كذلك؟ لكن إمتور والمسار أيضا يوجهان، لذا يمكنك فعليا دمج التدخلات ثم القيام بكل هذا تجريبيا. السلالات موجودة على CTC، فقط اطلبها وجربها. من السهل جدا القيام بذلك، فقط أضف الأوكسين وستحصل على. ما الذي تعتقد أنه سيحدث عندما تجعل ديف -2 متذبذبا؟ لا أعرف، أنا فضولي. ربما ينجح الأمر، أليس كذلك؟ رائع جدا، ويمكنك عرض ذلك. شكرا للجميع وسنلتقي مجددا بعد
بعد استراحة القهوة.